شو صاير بالنواري أخو بيسان إسماعيل. قبل ما بلش بالفيديو، لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وتحطوا لايك على الفيديو، وتكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات. ويلا نبدأ بالفيديو. نوار نشر ستوري وقال فيه: ما في أخبار عن الكرامة. وبعدها رجع نشر ستوري تاني وقال إنه رفع قضية بالأردن. بس مين المستهدف به القضية؟ أنس الشايبي ولا محمود ماهر؟ الحقيقة نوار ما وضح أي تفاصيل عن هالموضوع أبدا. وبعدها كمان نشر ستوري حكى فيه إنه أي حدا بيتعرض لين بشكل مباشر أو غير مباشر هو عارف شو عم يعمل. والكلام كله كان بدون أي تفاصيل واضحة. بس يلي متأكدين منه إنه الفيديو يلي نزله أنس الشايب مع صديقه على أغنية ما في أخبار عن فريدة، ما فيش أخبار عن فريدة، كان موجه بشكل غير مباشر لبيسان إسماعيل. فريدة هون مقصودي فيها بيسان، حتى لو الحكي ما كان واضح. وإذا وصلت لهون بالفيديو معناتها أنت مهتم بعيلة بيسان وبالقصة، فما تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس وتكتب لنا بالتعليقات تحليلك لهذا الموضوع.